البنات جيت اليوم جبت لكم واحد الكوزاميه كتجي غزاله بزاف صراحة، يعني جربتها غير بحال هكاك غير عشوائية وجات زوينة وداكشي اللي كيكون في الدار. صراحة حنا كنطيبوا الوليدات في دائما، علاش ما نبتكروش ونديروا بحال هكا؟ ملي كتديري شوية الصدر شوية les pâtes وكتجمعيهم وكطيبيهم وجات بنينه بزاف. نتمنىكم تجربوها ما غتندموش مع شهيوات فريدة خانو، ونتمنىكم تجربوا كاع وصفاتي راهم ديال الدار وكيكونوا زوينين بزاف. البنات نتمنى بزاف تكون عجباتكم هاد الكوزاميه اللي درتها ب les pâtes، صراحة زوينة بزاف. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، المقادير باينين وكل شيء باين. نتمنىكم تجربوها كتجي زوينة وصراحة عجبات الوليدات وطلبوا لي اكثر من مرة، ونتمنىكم تجربوها وما تنساوش تدعموا فريدة خانو ب like والضغط على الجرس، وشكرا لكم على متابعه الفيديوهات ديالي كاملين. البنات السلام عليكم، لاباس البنات؟ اليوم بغيت ندير معكم واحد الكوزاميه ب les pâtes، ولكن صراحة جمعتها عادة بغيت نشاركها معكم. المهم هنا البنات خديت الصدر وخديت شوية الكالامار، درت ليهم التوابل العطريه اللي بغيت مع بصيله شحرتهم، وهنا سلقت les pâtes، هنا طيبت la sauce، كما كيبان لكم. وهنا البنات والاخوان هنا غناخذ الحليب، نص لتر الحليب وجوج معالق من هاد ضامتي ديال البيشاميل. المهم كتجي ساهله لما كانتش عندك الزبدة وداكشي صافي، كديري جوج معالق وكديري نص لتر الحليب وكتحركيهم، فيها التوابل فيها البزار فيها كلشي، ومزيانه حتى هي زوينة ورخيصه صراحة رخيصة، كديري منها تقريبا 3 المرات ولا شنو، وكتجي خاطره وزوينه.